السلام عليكم l'équipe، جيناكم فيديو جديد. L'équipe، فيديو تاع اليوم طريقة تنزيل ال mod وطريقة تاع التركيب. المهم l'équipe، ال mod هذا تاع ال serveur تاعنا راهو خدمو الريفوكس وإسحاق. المهم l'équipe، تبعوا معنا الفيديو، راح نديرلكم طريقة تاع كامل الأجهزة. و l'équipe، اللي حاب يجي يلعب معنا مرحبا به، رابط serveur راهو في ال bio. وراح نبداو نديرو les scénarios هذه السمانة، ومرحبا بكم كامل، نخليكم مع المقطع. المهم l'équipe، باش تطلع ال mod تسحق ثلاث تطبيقات: ديسكورد وهذه وزارشيف. L'équipe، الحاجة الأولى تروح للديسكورد، تجي هنا، هاو ال serveur تاعنا، تجي هنا تهبط تهبط تلقاها هي mod، تدخل دير هنا في هذا الرابط يديك ديك جوجل يجي حمل ال mod، هاكا راه يطلع. المهم l'équipe، كي تحملوا ال mod نستناوه يطلع ونولو. ايوه l'équipe، كي يطلع ال mod طلع هذه application، تدخل فيها وتجي هنا. هاي عندي مالي هنا، هاي هنا هذه عندي مالي. كاين اللي عنده ادرينو وكاين اللي عنده PowerVR، دوك نفهمكم هذا واش ديروا بهم. المهم بعد تروح للزارشيف، تروح للاندرويد data، تروح لل XAMPP، هاي هذه الاولى، تفاصي قاع هادو اللي الملفات قاع تنحيهم. المهم l'équipe، كي تنحاو تعاود تولي تروح ل download، تروح للملف هذاك اللي حملتو، تلقاه mod اسمه ال mod DZ Power. دقيقة برك l'équipe، كي تتنحاو تروح لهذه هنا mod DZ Power، دير لها ouvrir، تنسخ هذوما كامل صح. كي تنسخهم تروح اندرويد data، تهبط هاي تحطهم هنا. L'équipe، ما تنساوش j'aime واشتراك في القناة l'équipe باش تحفزونا باش نواصلوا معاكم les vidéos. و l'équipe، اقترحوا علينا كاش سلسلة نديروها في التعليقات، عطونا عنوان وحنا نديرو لكم سلسلة، ومرحبا بكم معنا في ال serveur. L'équipe، هكا راه طلع ال mod. كي يطلع ال mod تروح ال file هذه، تروح ال file من بعد TXD هاي. المهم l'équipe، كي تروح TXD تروح هنا عندك GTA 3 و GTA ENT وهذه صح. نبداو ب GTA 3. L'équipe، اللي يكون عنده المعالج ادرينو، هنا كي تروح هنا وتلقى عندك ادرينو، ركب ال mod ديالك تدخل تلعب. واللي يكون عنده مالي ولا PowerVR، دوك نفهمكم واش يدير. اللي يكون عنده مالي هادو ثلاثة هادو، يجي هنا يبقى داير ضغطة طويلة، هاي قالم من تحت rename، تجي عند هذه النقطة ودني هنا عندي XD وتبدلها. اذا كان عندك مالي دير ETC هاك، كيما انا عندي مالي ندير ETC. واذا كان عندك ادرينو واذا كان عندك PowerVR دير هكا PVR ودير عليهم كامل على هذو ثلاث ملفات. المهم l'équipe، تبدلهم كما قلنا بثلاثة. اذا كان عندك، نعاود لكم، اذا كان عندك PowerVR دير PVR، اذا كان عندك مالي دير ETC، كيما انا عندي مالي ندير ETC. زيد هنا GTA ENT فاني، GTA ENT هاهم الفوق ثلاثة الاولى فاني تزيد تبدلهم نفس الشيء. اذا كان عندك PowerVR دير PVR، مالي ETC، ادرينو تدخل direct. خاطر نديلكم ال mod على حسب معالج تاعو هو ادرينو ETC وتزيد هذا. L'équipe، ولا غير mod فيها كامل السكنات اللي تحتاجوهم. دوك نزيد ندير لكم استعراض ال mod، تبعوا معنا الفيديو. تزيد هنا تجي عند هذه تاع TXD، هاهم هنا ثلاثة مجيين في الوسط هنا، نفس الطريقة PowerVR دي PVR مالي ETC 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 ETC. ايوه l'équipe، هنا خلاص رانا كملنا. دوكا تروح لل XAMPP، غير تجيك هنا هذه modifier mod actif، معناتها خلاص ال mod وجاك. صح، هادي نديروها 10 تاع شات سيتي. هاو هنا ال IP تروح تكتب اسمك. المهم في اسمك باين، لازم دير هادي. هكا خلاص، كي تجيك هادي هنا تاع ديزل باور ما تخلص الموضوع. كيف هذو بعض السكينات اللي راهم كاينين في ال mod. مرحبا بكم كامل و l'équipe اللي راهو جاي يلعب في ال serveur تاعنا ولا اللي راهم يلعبوا équipe، دير ال mod اجباري كما باش نشوفو كاع نفس الواطا وكاع نلعبو كيف كيف. المهم راني درت لكم شوية سكينات برك وشوية.